بونجور، مرحبا بمتابعين ديال موتور بويما في برنامج الاسبوعي ديال بارلون اوتو فيرسيون سؤال جواب اللي من خلاله غادي نحاولوا نجاوبوا على كاع الاسئله ديالكم المتعلقه بمجال السيارات مع السي حسام الهاشمي، اكسبير اوتوموبيل بيان سور وعضو معنا ديجا بموتور بويما. داكشي علاش ما غاديش نرحب بك صراحه، ما بليتو غادي نرحب بالناس اللي يلاه غيدخلوا لو لايف انهم يطرحوا اي سؤال ديالهم في لي كومونتير داخل بيان سور في مجال السيارات. وما طبعا. تنساوش جام وبارطاجي باش يوصل لي كونتوني لاكبر عدد من الناس. دونك سي حسام، قبل ما نبداو لي زانتيراكسيون ديال الناس وقبل ما يبداو الناس يسولونا، فما كراش اونطامي معاك لو سوجي ديال لارناك ديال النصب والاحتيال اللي كنسمعوا به بزاف في المارشي اوتوموبيل في سوق السيارات، خصوصا السوق السوداء السيارات البيع والشراء. طبعا. ولارناك شنو الامور اللي خص الواحد يحتاط منها، شنو المشاكل اللي كيريكلاميو بها الناس. ربما انت غادي تكون عندك فكره بزاف اكبر من الفكره اللي عندي انا، فيكم انت ديجا كتحتك بالمجال هذا بزاف. وي خلاص، هي كاين بزاف ديال الانواع، كاين انواع قديمه بزاف، اساليب قديمه يعني قبل عصر الانترنت وي. وفي عصر الانترنت شويه، وكاين عاوتاني اساليب اللي يعني عندها علاقه بالضبط بالانترنت. غنحاول نركز على ديال الانترنت لان قديمه معروفه بحال الطوموبيل انها مدقوقه والطوموبيل مقسومه بالناس داخله من برا مشفوره. هادشي كلاسيك، هادشي كسوا في الديجيتال في الويب ولا لا. وي. بالنسبه لي جداد هما بحال سميتو تيلقى شي واحد تيكون في برا تيقول لك انا راه الطوموبيل عندي برا، تيكون حاطها بواحد الثمن رخيص بزاف، تيكون حاطها في لو سيت ودير الانونس. وي. وتيقول لك بحال دابا كمثال تلقى فورد فوكيس كمثال 3 كان 12 مليون 13 مليون في السوق، كتلقاو حاطها ب 8 المليون. وي كيجي كتجي انت تشوف كتقول تتقلب كتقول همزه بغيت انني نشري الطوموبيل هذه وفرحان، كتصل بك كيقول لك انا كمثال الطبيب في فرنسا مثلا راه خصك تيصيفط لك الوراق، كيصيفط لك باش الباسبور، تثق كيصيفط لك كل شيء يعني، وتصور ديال الطوموبيل السيناريو كاين كيكون اللي كيدير شكون الفوتوشوب كاع الماتريكولات ديال المغرب يعني كتبان، وكاين اللي كيدير لك عاوتاني كاع الفوتوشوب اكثر، كيبان لك انها جالسه في المغرب بحال شي بلاصه في كازا ولا في شي فهمتي يعني، كتمشي انت عقلك يعني هما ابدعوا في ذاك المجال ديالهم تماما. من بعد ملي كتسمع كيقول لك واش كيقول لك انا خصك تصيفط لي واحد الفلوس باش تصيفط لك الطوموبيل تقلبها، وغنصيفط لك مع دوك الناس ديال الترونسبور نصيفط لك واحد الوكاله. هو ان فوا كتصيفط لك 5000 درهم، كل واحد كيطلب 4000 كيطلب 3000 5000، كتصيفط 5000 صافي الله يرحمك. وي. دونك المساله كيكون دايره ماشي جو بونس ماشي غير مع واحد، وانما كيكون داير مع لا بزاف. تيكون دايره بزاف وتيكون وتيقدر عنده 5000 مع هذا 3000 مع هذا 4000 مع هذا وتستمر الحكايه. هذه في الغالب كيديروا هذوك اللي كاينين في برا ليترونجي بحال لي زافريكان وهذه، كاين بعض لي ماروكان تا هما تيديروها تا هما، ولكن فعلا داكشي علاش كاين بزاف لي سيت ديال البيع والشراء الطوموبيلات، ولكن كاين اللي كوتي موديرا، كاين اللي كيسمحوا باي انونس كيف ما بغات تكون. حنا لا عندنا ان سيرفيس دو موديراسيون باش كيحيدوا هذه المساله هذه فيما كيبان لهم الثمن ناقص بارابور للثمن لهادشي هادي، ولا شي حاجه كتكون انكويرونت. فديك الساعه كنحاولوا سواء نتاكدوا منها، الا تاكدنا ديك الساعه كتموديرا كتدخل لو سيت، ما تاكدناش منه بغيتنا فيها لارناك ولا سميتيها فكنباليوها باش يكون افيكتيفمون عندنا ان كونتوني دو كاليتي. ضروري خلاص هذا ضروري بنادم اي حتى لانونس تتصل بمولاه تاكد واش كاين ولا كاينش الاستوار الطوموبيل هذا. داكور هذيك هكا تتحرك بزاف يعني، كتحمي بزاف الناس. وبالنسبه للناس عاوتاني ما يتغروش الهمزه راه ما كايناش. تماما كيكونوا الهمزات قلال، ولكن اغلبيه دوك الحريفيه ديال السوق كيطيروا على الهمزه هما الاول. داكور دونك نذكر قبل ما نكملوا لو سوجي اللي حنا دينا فيه دابا ديال النصب والاحتيال، كنبغي نذكر الناس اللي يلاه دخلوا لو لايف انكم ممكن لكم تطرحوا كاع لي كيسيون ديالكم اللي داخلين في مجال السيارات، وحنا بدورنا مع السي حسام الهاشمي ان اكسبير اوتوموبيل وعضو معنا ديجا في موتور بويما، غادي نحاولوا تو سونسوم نجاوبوا على الاسئله ديالكم كما بغات تكون، سواء اسئله عندها علاقه مع البيع والشراء ديريكت اللي كنهضروا عليه افيكتيفمون البيع والشراء، ولا حتى النصب والاحتيال الى فوالا، ولا الامور اللي تقنيه ربما جانب ميكانيكي او الكتروني. وما تنساوش جيم بارطاج باش يوصل بيان سور لو لايف اكبر عدد من الناس.
ما تنساش عاوتاني انكم تحطوا بلي تسولوا السؤال حطوا الموديل العام وي تبريسيزي السؤال تماما حيت كل ما كيكون السؤال باش يكون اختصار ونعطيك الجواب نحاولوا نعطيو الجواب بدقه اكثر تماما كل ما كيكون السؤال كومبلي ديك الساعه كيسهل لنا الاموريه باش كيسهل لك انت الاموريه اكثر طبعا ما يكونش يعني ما تخرجوش يعني في الثمن يعني من مليون على نهايه يعني ما تيهمش تماما بيان سور كيف ما كان لو بيدجي كبير صغير لا عارفين نجاوبوا راه غنجاوبوا واش غادي نحاولوا كيفاش نديروا لا ما عندناش ما خصنيش نقولوا ما عرفتش خصنا نجاوبوا فورسيمون حنا هنا باش نجاوبوا ان شاء الله جو بليزير لا ان شاء الله كاع لي كيسيون اللي يكونوا عندنا فغادي نجاوبوا عليهم قبل ما نطلعوا لي كيسيون ديال السي حسام نكملوا في هذا الموضوع فيت في على ديال شي قصه اخرى من غير الثمن الامور اللي خص الواحد يرد مع الاوراق اللي كتلقاهم يعني كارت غريز مدوبله باش يعرف الواحد اوطون كو ضروري تمشي للسيرفيس ديمين يعني الوراق ديالك ضروري خصك ديهم للسيرفيس ديمين الا شريت طوموبيل كتمشي تقلعيه وقبل ما تقلبها في لا فيزيت حتى هي حاجه يعني فاش كتمشي كدير الميكانيك والطولي لعند باش يقلبوا ديك الطوموبيل كمثال ضروري خصك تقول لي على الاوراق ولا تمشي انت وياه يعني للسيرفيس ديمين وتدفع الوراق وشوفوا واش فري بحال كمثال كارت غريز واش بحال تيديكلاري بان دوبليكي دونك غير باش نزيدو نوضحوا هذا لو بوين الناس دونك اي واحد بغى يشري افيكتيفمون طوموبيل فمن حقه بانه يدوموندي مع السيد اللي غادي يشري معاه الطوموبيل كاع الوراق قبل ما يدخل المساله ديال لا فيزيت قبل ما يدخل المساله ديال لا فيزيت لا فيزيت المساله كتخلص الفلوس حيت الا شريت الطوموبيل انت اللي كتخلص لا فيزيت بيان سور يعني حاول انك تتفادى اقصى ما يمكنك ما تخلص حيت كل طوموبيل باش تقلب تبدا تخلص لا فيزيت ما يمكنش خرج شي بيدجي زائد كتخلص الميكانيك والطول الا جبتيه ولا شي يعني دونك سيرفيس ديميل هو اللي كاين بحال واحد شي سيت ويب شي كاين ديك السياقه كارد تا هو كتاكد واش الطوموبيل على شي ضريبه ولا شي حاجه حيت كانت الطوموبيل على ضريبه ولا شي حاجه ما كتخرج لكش الكارت غريز هذه بوين مهم حيت بزاف الناس كيسولونا يلاه ولات جديد فعلا فبزاف ديال الناس كيسولونا بارابور هاد لا بروسيدور اللي ما كتكملش الا كانت عندك شي ضريبه با فورسيمون تكون عندها علاقه بالضريبه على مول الطوموبيل كيما بغات تكون العقار في وي كتمنع انه يخرج الطوموبيل يخرج لك اوراق داكور فهاد الموضوع صراحه هو شيق على حكم اننا غادي نجاوبوا على لي كيسيون ديال الناس فندوزو لا كيسيون ديال محمد شنو بان لكم في غولف 5 جي تي 2007 غولف 5 جي تي 2007 وي بالنسبه لغولف 5 جي تي يعني انها فيرسيون ديال غولف 5 توت اوبسيون في الغالب فيها 170 شوفو ولكن الا كانت 170 شوفو الا كانت جي تي فغي كاين واحد جي تي 140 شوفو ولكن 150 لا 140 داكور هاد 2050 في الموديلات اللي جايين تماما كاينين ولكن بحال قلتي الناس كيشدو كيبدلوا البارشوك وداكشي يعني ما تغرش بالجي تي خص يكون الفولون فيه كذا جي تي الباطيف داك الفيتاس كيكون بواحد الديكور بحال ديال جي تي يعني كيكون ديكور ديال بحال واحد الكره ديال الجولف داكور في الغالب كتلقى السياج كوير بيج ولا يكونوا بيان ايكيبي دونك حيت تكون في الغالب توت اوبسيون كاين الموتوريزاسيون بحال الاخرين تي دي تي دي اي وي تي دي اي 170 شوف هذه هي الفيرسيون فغي جي تي كاين الاخرين اللي كيما كليك كيديروا البارشوكات وداك الشيء يعني ما تغرش بهم وطبعا تدخل النيميرو ديال كارت غريز في جوجل باش تاكد فري واش 170 شوف ولا ماشي 170 شوف كاين واحد الكود حتى هو تيكون في الكفر ديال الطوموبيل حتى هو كتطلع لك يعطيك كود دو موتور فهمتي اولا تيكون في واحد البلاك حدا لاشين ديستريبيسيون حتى هو هذاك الكود حتى هو كتدخلو في جوجل اولا شي بلاصه هكا باش تعرف في جوجل بالضبط يعني المهم وتقلب في السيت باش تعرف واش الموتور بالضبط بويسونس تعطيك 170 اذا راه فري جي تي وبالنسبه لل 170 هذه تقريبا ما فيهاش المشاكل بزاف سيرتو 2007 2008 2009 الفلافه ديال 2008 داكور دونك يعني وبالنسبه وقلب الانجيكتور واش قلب على الانجيكتور واش بوش ماشي سيمنز حيت سيمنز اصلا مابقاش تستعملوا فوكس فاجن حيت كان فيهم شي المشاكل سيمنز كانت مشاكل داكور نورمالمون سيمنز معروف بلا كاليتي ديالها وي معروف بلا كاليتي ديالهم غير هما ضروري يكون الاخطاء ضروري كيطراو تماما دونك يقلب بوش سينو اللي كانوا مرسيدس ممكن يتبدلوا لا حيت يكون يبدلوا كاين غالي بزاف داكور غالي بزاف غادي تقاب عليك بثمن كبير ويقدر عاوتاني يدير لك مشكل اكثر يعني قبل ما تعرف انت اصلا حيت ممكن تشري طوموبيل تضرب بها واحد 1000 ولا 2000 كيلومتر بدا المشكل داكور دونك نعاودو نرجعو دونك كنتمنى نكونوا جاوبنا السي محمد بارابور لا كيسيون ديالو فندوزو اون اوتر كيسيون ديال ايوب اودي كيو 7 موديل 2011 2012 2013 كي دايره مزيانه اوسي وهيونداي سانتا في بوطا فيتاس اوتوماتيك في موديل 2011 و 2012 دونك 3 موديل من لا كيو 7 اودي و 2 موديل من لا هيونداي سانتا في
2011 2012 وي نفس كاروسري نفس كاروسري ما بين هاد لي موديل نو لا هيونداي سونتا لا علاقه مع اودي لا في نفس زعما وي 2012 وي بحال لو ميم كاروسري من الاكستيريور نفس لو لوك فيس ليفت ديال هذيك الساعه. بالنسبه لاودي كيو 7 خاص فيها كاين جوج الماطر اللي كاينين في المغرب بزاف هما اللي كثار. كاين 3.0 تي دي اي 240 شوفو وكاين 4.2 تي دي اي في 8 هو 340 شوفو تقريبا. اكبر موتور كاين في الديزل لا كاين في 12 لا 4.2 لا كاين 6.0 ديزل في المغرب. وي داكور ما بقاوش كيخرجوا حاليا. لا ما بقاش تخرج حاليا اصلا في الفيرسيون القديمه ديال اودي كيو. المهم بالنسبه للاحسن فيرسيون هي 3.0 لانها اللي احسن الاخرى الوراق 4.2 ولا 6.0 الوراق ديالهم غاليين بزاف غاليين و 2 مليون في الضريبه من ناحيه البياس لا فينيت لا البياس تقريبا بحال حيت ما كاينش شي فرق كبير. حيت انا الله كنلاحظ بلي الترواليت هو اللي باغي تخرج لحد الان. لا حيت هو اللي صغير في الوراق و 6000 درهم ماشي 20000 درهم سي نورمال. بالنسبه هي فيابل الموتور ديال فولكس فاجن تي دي اي فيابل مزيان. هي ماشي ديال البيست يعني واخا تسمع كات وداك الشيء حاول انك واخا ماشي ديال البيست لا بيتي البيست توارك داكور واخا كيوسات غاليه كتعطي ليك غاليه وبليس باسيوس توارك صحيحه بزاف بليس باسيوس من ناحيه العائله العائله ديالها. بالنسبه لهيونداي سونتا في الباط فيتاس اوتوماتيك مزيانه غير هو الكونسوماسيون غتكون زايده شويه حيت باقي ماشي دوبل امبرياج باقي فيتاس عاديه. داكور يعني بالكوبلور نورمال نورمال غتكون زايده دير واحد الحساب واحد ايترو زايد يعني بحال تقريبا في المدينه غتكون 9.5 حتى ل 10 ايترو في 100 كيلو ربما دونك نتمنوا ان نكونوا جاوبنا كومبليتوم على السؤال اللي كان عندنا. ندوزو للسؤال ديال السي ياسر des informations sur Touareg 2017 et merci. Je vous en prie. واخا باقي ما جاوبناش. تفضل. بالنسبه للتوارق 2017 تقريبا نفس الشيء فيها موتور 3.0 تي دي اي موتور زوين بزاف وواعر وصبار. كانوا فيه شي المشاكل في القديم ولكن قديم بزاف يعني في الاول ديالو فاش بان طبعا اي حاجه كتبان في الاول كتكون شويه فيها مشاكل شويه ولكن من بعد طوروه بزاف ولا واعر وحتى الكونسوماسيون ديالو نقصات شويه بالنسبه للموديل 2017 ماشي بحال عاوتاني 2010 ملي كيديروا عند البيان لا ماشي في البلوك 3 لتر حتى هو كلشي كاع الشركات دابا عندهم 3 لتر ولكن ماشي نفس لا هادو الفي والبي ام عندها اونلاين برافو. ماشي الزبا كانت دير الفي دابا رجعت حتى هي الاونلاين حيت اونلاين احسن من الفي. داكور دونك بالنسبه للفيابيليتي فيابل كونسوماسيون 9 تقريبا 8.5 ميكست. داكور بحال سانتا في تقريبا بحال سانتا في كاين التوارق عاوتاني زايده في الوراق الفرق الموتور ديالها كبر نورمال هي كبر والديكس كثار والصحه كثر عاوتاني من سانتا في والاخرى فغي 4 يعني التوارق مزوزه على الارض مزوزه على الارض ولا خديتها لي زوبسيون كتبقى تعلى وتهبط من الارض يعني بحال قلتي يكون فيها سبونسو اير تيبقى تطلع وتهبط ولكن بحال في التوارق. دونك هذه هي لا ديمونستراسيون ديال التوارق اللي دوموند السي ياسر 2017 بيان سور. ما كانش فيها ان فيس ليفت نو كاين فيس ليفت كاين فيس ليفت داكور ما كاينش فرق بينه وبين الاخر بزاف كاين واحد شويه فرق في لا كومبوزيسيون في لي زوبسيون واحد شويه فرق على هذه شويه داير هذه خاص فيرسيون امريكان وي وكاين شويه الفرق بحال في الكالندر القدامي وهذا ولكن بحال قلتي اللور والداخل تقريبا بحال غير بحال قلتي السوفتوير ديال التكنولوجيا طورها واحد شويه ولا باين اكثر في لا كومبوزيسيون ديال الفيرارير تماما. لا تبارك الله تري بون فواتور. دونك نعاودو نذكروا الناس اللي يلاه دخلوا لو لايف اننا كنهضروا على مواضيع اون جلوباليتي في مجال السيارات يمكن لكم تطرحوا كاع الاسئله ديالكم في لي كومونتير وحنا بدورنا غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم مع السي حسام الهاشمي ان اكسبير اوتوموبيل وعودوا معنا ديجا في شركه موتور بوان ام. دونك جو vous invite باش تسولونا اي سؤال عندكم فمرحبا بكم وما تنساوش جيمي بارطاج باش يوصل لو لايف اكبر عدد من الناس فمرحبا بكم عاوتاني. وي دونك قبل ما يعاودوا يطلعوا دي كيسيون حتى اخرين ربما في دي فواتور مختلفين فنعاودوا نرجعوا للموضوع باسكو فيكو ما كملناش ديال النصب والاحتيال اللي ولاو بزاف ديال الناس كيخافوا منه وحنا بدورنا عندنا كنخصو بزاف ديال لي بيدجي غير بوغ باش نحاربوا افيكتيفمون هذا الموضوع ديال النصب والاحتيال. عندنا دي موديراتور عندنا بوكو شوز باش لو سيت كيبقى في ان كونتوني اللي هذا اللي نقي كما كنقول خاص يعني كما قلت الناس ما بقاش يقلبوا على الهمزه بزاف يعني بحال اللي قلتي كما قلت لك انا الهمزه قلات بزاف داكور والهمزه كي تتبان كيطيروا لها السماسريه الناس اللي حريفيه الناس اللي كيفهموا في السوق
وعارفين شنو كاين، وهذوك عندهم لي مويان باش يقلبوا وباش يشوفوا اشنو كاين. دونك اسمح لي السي حسام قبل ما نكملوا هذا الموضوع هذا اللي هو مهم للارناك، ندوزو فيت في السؤال ديال السي حسين كيسولنا بارابور لا فورد فوكس 2014 واش مزيانه واش من عام اللي مزيانه، وعطى سوجيسيون ديجا ل 2014. يعني فوكس 3 كلها مزيانه، فوكس 3 كلها يعني منها بدات الحال يعني حاليا خاص ما بقاش دابا ام 4 كلها مزيانه فيابل. كاين شي وحدين فيهم شويه المشاكل ديال سميتو لومبرياج، ولكن السائق اللي كيلعب دور كبير في هذاك بحال قلتي دغيا كيخليه يموت لومبرياج، وغالي هما لومبرياج ديالهم. ولكن بحال قلتي 2012 تقريبا 2013 ما بقاش المشكل بزاف، 2014 مخير اولا الفيس ليفت ديالها كاع هو احسن وحده ممكن تشوف. فيس ليفت شوي ما تبدلش بزاف حتى هي، مي لا تبدل الشكل بحال البولات ما بقاش بحال البارشوت قدامي لا كارنيتور البولات ديال النور صغار وشويه. دونك 2014 شنو بان لك بارابور لو موديل اللي بروبوز السيد؟ واش 2014 مزيان؟ وي 2014 موديل مزيان، وتحاول انك تشوف فيرسيون سبور ولا تيتانيوم، ما تشوفش فيرسيون ترند ولا ترند بلس. تقريبا شحال دايره في السوق ان بوبري؟ غتكون تقريبا بحال 13 ونص 14. داكور اون تري بون ايتا. حتى ندير شي حاجه نقيه، ما كنديرش غير شي حاجه يا جو بونس بلي كيكون فيهم هما كيقول لك موتوريزاسيون ديال البي اس ا ديال بيجو. وي فري، ولكن راه ماشي ديال بيجو، ماشي بيجو 100%، ماشي 100% بيان سور. ديفلوبي مع فورد. الناس سمعت باللي قال لك في كوتي فيلتر الناس اللي عندهم ديجا لا فورد فوكس ميم هذا الموديل 2014 ولا اكثر كيكون عندهم لي فيلتر لي زاداب شي ادابتي بحال لا 308 جو بونس. 300 لي فيلتر المهم اي موتور 1.6 اتش دي اكزاكتومون. وهم ديكلارين تي دي سي الان هذيك هي بحال قلتي لا مارك ديالهم، بحال قلتي باغي يحافظوا على المارك باش ما يبقاوش ديالهم. ما كنشوفوش الام كا 4 لا كاتريام جينيراسيون ديال فورد فوكس. دونك ما كاينش شي جواب كتمشي تسولهم في سميتو، ما كاينش واحد اللي يعطيك شي جواب يعني اكزاكت علاش يعني باغي نتبعوا هاد المساله هادي. دونك نتمنوا بان نكونوا جاوبنا بلوز او موان لا كيسيون. ندوزو للسؤال الاخر ديال السي محمد. كومون سافوار سي لو كيلومتراج اي ترافيكي؟ موضوع مهم وبزاف ديال الناس حتى هو داخل في الموضوع ديال النصب نيت الطريقه ديال النصب. دونك رجعنا للموضوع بالنسبه للكيلومتراج كاين جوج طرق باش كيدار على حد العلم ديالي انا. كاين الدياغنوستيك نورمال، يعني بحال قلتي كتغير هذيك لي كرون اللي كتبان لك انت افيشور اللي كيكون حدا لي كونتور اللي كتبغي دير هذه، وكاين اللي كيبدل عاوتاني في العقل الداخلي في البواتي بلوتو الكترونيك ديالها. هذاك اللي كان تيكون بحال قلتي على حسب داك اللي غيدير لك الدياغنوستيك هو اللي غادي يعرف الا كان هي هذاك برا اوتوماتيكمون غيطلع بحال هكا، غادي يطلع المعلومه ديال الطوموبيل تسويت غادي يطلع لك سهله بانه ما كانش بحال قلتي خصنا نعملوا الدياغنوستيك بحال قلتي متمكن، يعني يقول لك نقدر ندخل لابواط ونجبد لك الكيلومتر الحقيقي، ولا كان هو مبدل حتى الكيلومتر ما تيتبدلش. بحال قلتي خص نيت تكون ما عرفت شنو يعني سوفيستيكي بزاف باش تبدلو. كاين شي وحدين كيبدلوا ولكن بحال قلتي فيه فلوس بزاف وقليل في المغرب اللي كيدير هذيك الخدمه باش يبدل لديك الدرجه كبيره. وعاد كاين عاوتاني بحال قلتي كدوموندي للناس في الغالب لا فيزيت تكنيك القديمه. شحال من واحد تيكون بحال هكا ديال الفيزيت العام فايت، ولكن فاش كيمشي باش يبيع الطوموبيل بحال دابا درتها كمثال نقولوا في شهر واحد، وفاش كتبغي تبيع الطوموبيل في شهر 6 او ولا شي حاجه عاد ديك تبغي كيطيح لي حكا طوموبيل ضربها 250,000 ردها ل 140 ولا لا فهمتي، وكيرد هذيك الساعه هو ملي كتجي اول حاجه كتسولو كتقول ليه بحال ملي كيجيكش الكيلومتراج لوجيك فهمتي، كتقول له الكيلومتراج اللي قبل فايت اللي وي كيقول نشوف لا فيزيت التكنيك اللي داز كيقول لك ما عندي. بالنسبه للناس اللي ما سوبوزون الناس اللي مثلا اللي الطوموبيل بغات تباع باقا ما ديباشاش 5 كيكونش عندي فيزيت بيان سور وي ما كاينش. دونك انا معك لا بلا الحل الواحد هو لا ميزون ولا شي واحد خاصك الطوموبيل غاليه شويه لا ميزون افضل. داكور دونك نعاودو ندوزو لسؤال اخر ديال ابو امير. السلام عافاكم شي معلومات على كادي 2017؟ دونك سيت كتر على فورد لا باردون فولكسواغن كادي 2017. الا كان ممكن تهضر لينا على ليستوار ديالها فولكسواغن السمعه ديالها في المارشي اوتوموبيل. فولكسواغن كادي هي الطوموبيل اللي بدات باش تنافس رونو كونغو بوجو بارتنير وسيتروين بيرلينغو. تمام خرجنا عند بوليس ديجا بالنسبه ليا. وي مولي شراو المارشي ديك الساعه ديالها دون فيابل انا راه بوان حيت هما اللي عندهم بوليس في الاغلبيه ايسانس. داكور ماشي ديزل. داكور
بالنسبه يعني هي خرجت باش تنافس هذوك، لانهم لقات بانه راه كاين بحال قلت لك كاين في المارشي ما يدار في هذيك لا مارك، في هذيك لا فيرسيون بالضبط. صافي اللي خرجت لقات نجاح في الاول شويه ماشي بزاف. علاش؟ حيت بالنسبه لنا حنا في المغرب كندوي، ما برا لقات نجاح كبير بزاف. حنا المغرب شنو هو المشكل؟ هو كندوروا مطار كبار 1.9 1.9 تيتي. هذه التصويره ديالها ديجا هذه خاص لا فيرسيون سميتو الاولانيه، اخر فيرسيون اللي باقا تخرج لحد الان. انا كندوي على الفيرسيون بحال كمثال الاولانيه كانت 1.9. 1.9 كان الوراق ديالها 8، يعني ماشي اغلبيه الناس هادو انسيست دي هادو انسيست. دابا هنايا بحال قلتي تداركوا بانه راه فري. الناس كمثال بغاو هي الانسيس على ودي لا كونسوماسيون ولا الوراق. تمام. حيت بالنسبه لنا المغرب الوراق كيلعبوا دور كبير بزاف، حيت في الغالب الناس اللي كياخذوا هذيك كيكون قبل الكوميرسيال على قبل عاد العائله ثانيين اسباسيوزي صراحه. وبالنسبه لها هي هذه فيها نفس الشاسي ديال الجولف، يعني راه الجولف لتحت. داكور واخا كبيره عليها. لا هذاك الشيء خاص يمدوا الشاسي، داك الشيء عادي. هي راه جولف غير يعني دايرين على قبل فاين بحال التيغوان راه غير جولف. داكور. وراه من الاكبر من الاحسن للشاسي. من احسن للشاسي عندهم الشاسي ديالها واعر بزاف. وهادو عاوتاني كيدوزو تيست صحاح بزاف قبل ما تيخرجوها للناس. يعني كاين شي فيديو في يوتيوب على الكادي بالضبط، كيديروا التيست كيعمروها بالثقل وكيدوزوها فوق التريطوار فوق شي حجار، يعني بحال هكا كيدوزوا عليها. وفعلا بينات الجداره ديالها في السوق. ما كاينش دابا هي راه محبوبات يعني الجميع تقريبا في المغرب، وحتى الثمن ديالها تيبقى شاد بزاف احسن منهم كاملين. ملي كيبغي يبيع الانسان. ملي كيبغي الانسان وشاده في لي فيراج مزيان، يعني طوموبيل زوينه، يعني كطوموبيل وسيلونسيوز. داكور. دونك نتمنوا نكونوا جاوبنا على السؤال. يعني الا كان باغي ياخذها زوينه وي ديال الخلاصه. داكور. دونك ندوزو للسؤال اخر ديال الكسندر. فوزافي سور لا ميغان سيدان. دونك السيدان نورمالمون ميغان سيدان هي اللي فيها الكفر. كاين كوبي وكاين السيدان. غير بالنسبه للناس اللي ما عارفينش الفرق ما بين السيدان ولا فيرسيون كوبي ديال الميغان، حيت اللي كيقول ميغان حنا موالفين ميغان كله تقريبا كوبي. السيدان شويه اغلبيه اللي كيخرجوا في السوق كوبي شويه قلال. وي شنو بالنسبه للسيدان يعني طبعا هذا الكفر كبير وخارج طويل، يعني بحال هذه ميغان كات سيدان، حيت هو مازال ما عرفناش واش غادي يهضر على ميغان كات ولا ميغان. هما كاملين تقريبا فيهم نو اللي كانت قبل ما كانش فيها السيدان. الطروا اللي ما كانتش فيها السيدان كانت فيها فليونس. خرجوا بلاصه بدلوا السميه فليونس، ومن بعد قرروا انه يردوا على ميغان كات. تمام احسن. السيدان كما قلنا عندها اللور ديالها هو هذا، يعني هابط لتحت، والكوبي عندها قصير. كتشبه شويه بالنسبه للسباسو هنا كلشي بحال غير الكفر اللي كيبقى فيه الفرق. ما كتشبه شويه الطاليسمان بان لك؟ لا عنده واحد لاكوش الطاليسمان خاص طبعا الطاليسمان هي بحال اللي قلتي الهوت كام ديالهم والطوموبيل كاع حتى خاص كلهم يبداو يشبهوا ليها كما كيديروا جميع الشركات. هي ما كتخرج الطوب عاد من بعد كيبداو وكيكون عندهم نفس لاتوش نفس الطابع. دابا هذا اللي ولا دابا كاع الصناع دابا كيديروها كاملين، ماشي زعما شي واحد سي بارمي لي استراتيجي. بالنسبه ليها هي طوموبيل تري فيابل بزاف ياك ايكونومي بزاف كاع عاد ان 5 وي كاين ان 6 في جي تي لاين. في السيدان ما كنظنش كاين في الكوبي بادون. انا جو سي با سيغ واش كاينه في السيدان ولا صراحه. جو بونس ما تكونش. بالنسبه المهم طوموبيل واعره بزاف، فيها مود ايكونومي، فيها بوطه فيتاس اوتوماتيك ديالها زوينه بزاف في المونطرياج. يعني في الاوتوماتيك احسن في لافيل، احسن في الكونسوماسيون اقتصاد ديال المانيول. داكور. وحتى في الطريق الطويله، يعني بحال فيها الجبال وداك الشيء بزاف ديال الناس دوبلون برياج تعرف ما بين دوبلون برياج والبوطه فيتاس عاديه. اي دوبلون برياج السي حسام كيكونسومي قل من البوطه تيكون سريع وبزاف بحال هكا كيستجيب دغيا، كيكون ذكي، ما كيخليش لي تور يطيحوا بزاف ولا ما كيخليهمش عاوتاني يعلاو بزاف باش يدوز. زائد انا كيكون فيه بزاف لي فيتاس حيت 7 8 9 وي حيت اصلا الثقافه اللي دايره عندنا اكثريه في البلاد كما كنقولوا انه اون فوا كنسمعوا بواط اوتوماتيك سيستيماتيكمون تنفكروا لا كونسوماسيون تنقولوا تكونسومي اكثر من لا بواط مانيوال. مي خصنا نكومباري واش مانيوال واش بلوتو اوتوماتيك اش من نوع ديال اوتوماتيك، واش العادي ولا اللي فيه دوبلومبرياج ولا سي في تي. كاين بزاف ديال الانواع اخرين. داكور. دونك باش ما نعطلوش السؤال على السي محمد رامي. السلام عليكم. كيل اوبسيون pour quelqu'un qui voyage solo, qui cherche une voiture de confort économique, qui voyage avec une période, je pense, de 400 km par semaine avec un budget de 95 000. Et merci d'avance. Je vous en prie, de ma part. Donc, أنا لما فهمت
انه بغى بغا شي سوجيستيون ما تفوتش هذا البيدجي وتكون جامع هاد لي كريتير كاملين كوتي كونفور كوتي ايكونوميك اي انه ناخذه بعين الاعتبار بانه عنده ان تراجي اللي لون رونو ميغان 400 كيلومتر في السيمانه رونو ميغان 3 كوبي دونك ميغان 3 وي رونو ميغان 3 كوبي اذا تبان لي احسن يعني حيت يسافر بوحده يعني ما محتاجش العائله ما محتاجش الوحيده لا بروبوزيسيون وحيده لا ماشي الوحيده باقي بروبوزيسيون يعني بحال قلت كتبان لي انا هي الطوب كاع توب كاع يعني المرتبه الثانيه كتجمع تقريبا كتبان لي تقريبا هي اللي دايره وعاد كاينه كيا سيد ولا كيا برو سيد هذاكو وي هذوك لي موديل سميتو كاين ولكن في هذا البيدجي وي ممكن يلقى كيا بروسيد ما سيد كايناش ديجا لا بروسيد ما كاينه في الاخر لا كاين في القدام او ماروك بروسيد وي مي السيد اللي كنسمعوا به بزاف في هذا البيدجي داير ولا قل كاع السيد غادي يلقى موديل طالع موديل طالع وي كيا تري فيابل ديال بصح ياك كوتي كونسوماسيون سي صحيح حتى في الكادر وصحيح في كلشي بحال هيونداي جو بونس شركه وحده نفس الطوموبيل خواتات هيونداي كتهتم شويه بالكونفور وكيا كتهتم شويه بالسبور هذاك يعني الكومبوند بحال هكا التوجهات ديالهم داكور دونك سوا كيا قلنا في ميغان 3 كوبي حاجه ازياتيك في هذا البيدجي شويه صعيب كاين تويوتا كورولا ولكن هو محتاج هو طوموبيل بوحدو هو يعني ماشي داكور دونك نتمنوا اننا نكونوا جاوبنا بلوز او موان على لا كيسيون ندوزو لسؤال اخر ديال سي صدقي قادي حاجه ميرسي دو نوز اكسبليكي كيل اي لا ميور واش لا فاتور اوتوماتيك او مانيوال وشنو اللي يمكن لينا نصحوه بها مانيوال او اوتوماتيك ديجا طرقنا على جو بوين وي على حسب واش اوتوماتيك دو امبرياج ولا امبرياج مانيوال عاوتاني الا كتعرف تسوق يعني وعارف القوانين ديال السوق كيفاش دايرين وفي السيتياسيون يعني ما تيهمش واش طلعاش من فيتاس غدير امتى غتعرف شحال خصك المده تعرف طلع لومبرياج شحال هادي هذاك الشيء ممكن تفوق على الاوتوماتيك ولكن ماشي بواحد الدرجه كبيره عندي على الاوتوماتيك جديد يعني الاخراني دي سي تي والسي في تي دونك تقدر تفوق على الاوتوماتيك تقدر تفوق عليه ولكن عاوتاني خصك تكون عندك الدقه ما خصكش تضرب في لي فيتاس ما خصكش تزير الموتور بزاف ما تعمرش لي توربه اكثر من القياس باش طيح في واحد ليكونومي وفي نفس الوقت طيح في فيابيليتي داكور بالنسبه الى بحال قلتي يعني انسان عادي يعني بحال الناس العاديين بحالنا حنايا وداك الشيء الا كان اوتوماتيك تيبان لي احسن خصوصا ديال الجداد وي وخصوصا في لافي عاوتاني اوتوماتيك احسن ولا كنت عاوتاني بغيتي تستمتع بمتعه القياده راه المانيوال لا سيرتو الواحد اللي يقلب على الكومبورتمون سبورتيف بالنسبه للفيابيليتي بجوج فيابل غير هو الاوتوماتيك ضروري خصك دير الفيدونج وي ما تسقيش الفيدونج شوف الكارني ديالك دونتروتيان شنو فيه ودير الفيدونج في الوقت لان وقت ما تعطلتي على الفيدونج وقت ما كتاكل لاصا والبوط اوتوماتيك الديفو ديالها هو الثمن ديالها غالي سونسيبل بارابور المانيوال وحتى الاصلاح ديالها ما كاينش اللي غيصلح لك يعني ما متوجدش وحتى الا كان شي واحد موجود غادي يضرب بشي ثمن اللي تخيلي بارفو يعني يضرك بزاف تيمشي يعني من الماركه ديال الطوموبيل ديك الساعه اما الا كان الاوتوماتيك العادي القديم يعني الكوبلور القديم بحال اش نعطي مثال بحال نيت كيما قلنا السونطا في القدام مرسيدس القدام هذوك الاوتوماتيك ديالهم عيان وحتى الاريحيه ديالو كتكون ناقصه كتسمع ديك الكلاك كتحس بهذيك هذيك الضربه بحال هكا هاد جداد لا باغ كونطخ الجداد ما كتعرفهاش كاريمون امتى بدلات ما تعرفهاش خصك تدير الموسيقى ولا هذا ما كتسمعش صراحه دونك نتمنوا اننا نكونوا جاوبنا على السؤال ديال السي محمد ياك السي محمد قادي حاجه ياك عقلت السميه الكنيه ديالو مي كنعاود نذكر الناس اللي يلاه دخلوا له لايف باننا كنهضروا على مواضيع كامله كيما بغى يكون السؤال ديالكم في مجال السيارات بيان سور فيمكن لكم تطرحوا السؤال ديالكم في لي كومونتير وحنا غادي نحاولوا نجاوبوا عليه مع السي حسام نوت اكسبير فما تنساوش الجيم اي بارطاج باش يوصل لايف اكبر عدد من الناس دونك نرجعوا شويه لغناك هذا الموضوع اللي ربما اللي ما كراش نزيد نتعمق فيه صراحه فيو كو بزاف الناس كيسولوا وكيهدد بزاف ديال لي ترانزاكسيون ديال البيع والشراء فما فيها باس نعاودوا نطرحوا كيلكو ديتاي باش الناس تكون واعيه اكثر وتكون راده البال اكثر هي خلاص هو موضوع اللي اصلا مفتوح صعيب اصلا كل نهار يعني مهما حاربتي تعيتي كل نهار كيبانوا وي دي تكنيك اخرين يعني صعيب انك تحاربوا يعني 100% تماما يعني كما قلنا البشر يتاخذ الحيطه ديالو دونك يمشي عند ان اكسبير يحاول يدير طوموبيل دي معاك ميكانيسيان دي معاك طولوري ضروري قلب دياغنوستيك بيان سور سيرفيس ديمي وي بيان سور من ناحيه الضرائب سورتو وي ومن ناحيه الزوار ديال الوراق بيان سور
دونك نعاودو ندوزو لسؤال اخر السي خالد. s'il vous plaît je peux prendre une aide sur Hyundai Accent 2006. دونك Hyundai Accent 2006 اللي فيها 3 سيلندر. تمام 3 سيلندر ايسانس مازوت. هي اللي كثير فيها المازوت تاع الايسانس كاين كتكونسومي ليسونس ولكن الكونسوماسيون ديال ليسونس شويه زايد 7 8 اونفي. المشكله هذيك 3 سيلندر في الديزل في المدينه زايد الكونسوماسيون زايد كيطلب قوه اكثر وعاوتاني في الطريق الا زدتي عليه الثقل كتبان الفرق ما فيش البويسون كبيره بزاف. واخا مديكلارين شي 115 ولا 112 شوفوا شي 112 ولا 115 في 3 سيلندر اسونس ديزل شحال فيها في بويسون ما كنتش عاقل بالضبط. لا سا ديباس 100 اي كالك حيت كاين لي فيرسيون بزاف. عرفتي شنو الفيرسيون اللي داخلين المغرب شنو فيهم اللي داخلين المغرب ممكن كان فيها الان 5 حتى هي دي 3 اون جينيرال هما زوينين فيابل يعني واخا تسمع 3 سيلندر وداك الشيء راه فيابل والبياس ديالهم راه كاين واحد شويه يعني ماشي قليل خصوصا داك في مدينه كبيره بحال كازا ولا المهم كروند فيل البياس ديالهم راه كاين. هما عاوتاني ما مطلوبينش في السوق بزاف يعني الا شريتيهم بغيت تكسب مده طويله ماشي مشكل يعني غتكسبها حتى هي ومن بعد وقت ما بغيتي تبيع تبيع على خاطرها ماشي بحال وي يعني ما غاتكونش واقفه على داك البيع بالضبط. تماما مازال الموديل اللي جا من مورا لربما هو مطلوب اكثر من الموديل هذا حتى هو واحد شويه كان بان في الثالث الجينيراسيون الثالثه هي مطلوبه خلاص وي خلاص داكور. دونك نكونوا جيسبر نكونوا جاوبنا كومبليتمون على السؤال. فندوزو اون اوتر كيسيون ديال انور. votre avis sur la Mercedes classe A. كنطلب من السي انور الا كان ممكن يبريسيزينا الموديل اول بالضبط الموديل ديزل اسونس باش الاجابه تكون العام ديالها كلاس A فيها الاولانيه قدام بحال ميني سباسيوما وي صغيورين هذوك ما صدقوش بزاف اولا ما شراوهمش الناس بزاف في السوق لانهم بحال قلتي ما عرفوا حتى الديزاين ديالهم ما داروش ولكن المهم جداد واعرين بزاف اللي سواء اللي فيها موتور 1.6 ولا يعني 180 ولا 180 ولا 200 ولا 220 هذاك موتور امبيكابل واللي كيدار في السي واللي كيدار في الاو 2.2 180 موتور واعر كاين فيها 170 177 و 170 و 180 داكور دونك تنصحوا بها وي فيابل ننصحك الا كان بامكانك انك تشري 220 220 يكون افضل الهود كام ديالها باك اي ام جي ديما شري باك اي ام جي ما عاد الا كتبغي الكونفور بحال عندك شي مشكل في الدار ولا شي حاجه ما تشريش باك اي ام جي حيت قاصح شويه في الدودان كتحس فيه في شويه التراب البيست تحس حيت هي في الدورات الا بغيتي زعما الكونفور ديال بصح ما تشريش باك اي ام جي واخا مديكوري ممكن شي تزيد ليه البارشوكات من بعد الا شريتي طوموبيل وباغي تزيد ليه البارشوكات وداك الشيء تقدر كاع بحال 45 اي ام جي كامل بحال هكا ماشي مشكل ولكن باش تشري باك اي ام جي يعني خارجه من الشركه الا كان عندك مشكل ديال الدار ولا كدير لا خذ الكونفور نورمال. دونك هذه الفيرسيون اخر فيرسيون ديالها الاخرانيه هذه باك اي ام جي كتعرفها من البارشوكات ديالها والجوانط كبار وحاضره شويه حاضره وي كتلقى الفرق ما بين البنو هذاك حاضر شويه لو تواد ولا وي وحتى السقف ديالها كحل لون كحل هذه باك اي ام جي باك نورمال خاص عنده واحد الباشوك اخر دايرها داير وكتلقى فيها الكروم بزاف داك عرفتي الكروم المهم الكروم وي بيان سور هو فيهم 3 فيرسيون 3 ماشي 3 فينيسيون مي بلوتو كانت خرجت هذيك اللي بحال لا ميني سباس خرجت لوطخ اللي كتشبه لهادي عاد بانت هادي دونك 3 فيرسيون خرجوا 3 جينيراسيون قول 4 جينيراسيون كاينه تقريبا 4 جينيراسيون كاينه الجينيراسيون القديمه كاع وحسنا ما كايناش شويه لا الجينيراسيون الاولى والثانيه قليله في المغرب تقريبا حتى 2010 ما تباعوش داير في العالم كامل ماشي غير المغرب لا مشكل حيت بحال قلتي مرسيدس المهم بحال قلتي كانت تجرب السوق كتجرب وكانت تفوكس اكثر على السي ولا بعد اكتشفت بانه غير السوق عنده طلب على دوك الطوموبيلات خرجت عطات الحقيقه ديالها يعني تماما خصوصا الاخرانيه شيء رائع جدا شيء رائع دونك نتمنى نكونوا جاوبنا كاريمون على السؤال. فين كنا السي حسام كنا في لارناك ياك الا كان ممكن تزيد تعطينا كيلكو ديتاي بارابور الانسان كيفاش يمكن ليه يتفادى النصب والاحتيال في بوندون العمليه ديال البيع والشراء في السياره في المغرب بيان سور ما كنهضروش على برا. المشكله باش انك تتفادى صعيب حيت دابا حتى حد ما تيقول انه غادي يعني بحال قلتي يطيح في داك الميسياده وفي نفس الوقت كلشي خايف انه يطيح في الميسياده يعني وكيطرا واحد التداخل في شكل يعني بحال قلتي ملي كتكون عندك الرغبه باش الطوموبيل والفلوس عندك وداك الفرحه وداك الشيء شحال مره كتخبي عليك شحال من حاجه اللي يعني واضحه قدامك
بحال ملي كتشوف كمثال شي ضربه في الطوموبيل، كتشوف شي حاجه ماشي هذيك اللي تيقول لك ميكانيسيان واقيلا راه المهم راه زوين ولكن راه باليه شويه انت صافي كتندافع فهمتي حيت باغي غير تشري باغي غير وي كيقول واحد تيلمون اكسيتي يعني حيد العاطفه من الشر. وي واحد يخدم الانسان لا ديالو. بعدنا سؤال اخر من عند السي عبدو، علاش غولف سيري 5 غولف سيري 5 يعني غولف 5 خصنا نوقفوا على هذه قبل ما نكمل السؤال حيت لا سيري 5 نورمالمون كنسمعوا في لا بي ام سيري 5 سيري 6 سيري 3 ولا لا مارك ديالها بون ربما كيقصد غولف 5 فوالا دارت واحد لا شوت في لو بري بغيت ناخذها مي ما مرتد زعما الا زيد بينها وبين لا سيري 4 شكرا الناس بزاف ما كاين حتى شي مشكل يعني طاحت في الثمن تماما عندك الحق. قلت لا ربما تقريبا نفس الثمن بينها وبين الجولف 4 ما كاينش فرق بزاف تقريبا مليون جوج المليون ربما الفرق يعني بحال قلتي بالنسبه كان جينيراسيون داير يعني كاين هو اصلا اون جينيرال بلي خرجت الجولف 7 و 6 طاحوا في الثمن اصلا بحال قلتي دفعوا الاخرين باش يهبطوا في الثمن ولكن الكارت عاوتاني بحال قلتي بقات بلاصتها اللي عنده الكارت ما تيبغيش يبيعها ب5 4 ونص هما كاينين ولكن بحال حنا الحاله النقيه خلينا من داكشي اللي عين يعني ما كيبغيش يهبط الثمن بحال قلتي الثمن كيبقى كيما طرا ال 190 باش 690 حتى هي نفس يعني ما غاديش تهبط. بالنسبه للجولف 5 بعد موديل 2004 2006 في موتور 2.0 موتور 1.9 ما عندكش مشكل في اي موديل بقى الطابله اللي طالع داكور. دونك نتمنوا ان نكونوا جاوبنا لا كيسيون اللي بارابور الجولف 5 ولا الجولف 4. المهم بالنسبه ليه هو ياخذ جولف 5 جولف 5 احسن ليه حيت جولف 5 احسن بزاف من الجولف 4 واخا رغم ما قالوا الناس لان التكنولوجيا فيها زايده بزاف هي كان فيها داك المشكل في الموتور فري ولكن تصلح من بعد او ناخذ موتور 1.9 راه نفس الموتور ديال الجولف 4. داكور دونك ندوزو للسؤال السي ياسين اسكو سي فري كو لي موتور ديال بيجو هما اللي كيركبوا في الفورد؟ سؤال مهم بزاف الناس كيتسالوا هذه المساله هذه واش بحال في لي موديل جداد سورتو كاين في الموديل جداد بالنسبه للموتور اللي كيتركب ديال بوجو اللي كيتركب فورد هو ماشي ديال بوجو 100% كما قلنا قبيله يعني راه ديفلوبا مع فورد يعني جات فورد وبوجو تجمعوا بجوجهم وخرجوا هذا الموتور باش فورد تفرض على البيجو تبعوا حتى النور في لي موتوريزاسيون ديالهم ماشي حتى داك الموتور اللي كيتعطى في طوموبيلات اخرين بحال فولفو تيكون حتى هو تيتسمى بي اس افورد فهمتي يعني ماشي بوجو ديفلوبات مع فورد باش تختار فورد بوحدها من بعد يمشي لفولفو كانوا غادي فولفو تقول يعني دير مع بوجو بوحدها بوجو 26 يعني هو ديفلوبا مع فورد داخله في فورد واحد شويه كاين هو بوجو اكثر حيت هو اصل الاساس ديالنا الاساس ديال الموتور هو بوجو الموتور ديال بوجو راه واعر بوجو اصلا يعني غير حنا في المغرب كان داك المشكل ديال السخونيه وداك الشيء خلات واحد السمعه شويه ما يصلحوا هذه المساله ولكن من بعد تفوقوا على داك الشيء اصلا بوجو ديما كتجيب يعني التكنولوجيا جداد كتجيب تقنيات جداد للسوق اول مره يعني سيرتو من ناحيه ليكونومي ديالها سمعت باللي تري ايكونوميك بارابور لا غام بيجو نيت ولا ميم في لي زوتر مارك اللي شاده لا بريستاسيون ديال لي موتور بحال عند فورد وميم حتى عند فولفو مازدا تماما ديزل كاين عندها في الهوندا وي الهوندا انا ما عارفيناش الناس الهوندا ولكن ماشي الهوندا اكورد لا ماشي في السيفيك تماما وكاين حتى الموتور ديالها كان في ديفلوبي مع الرينج روفر ايفوك تماما هو مع بي اس حتى هو تماما غير في ايفوك يونيكمون في سبور لا ربما سبور حيت اصلا الموتور كبير بزاف موتور كبير ماشي عندهم ام بي ام نو لا كان في الاول ام بي ام حيت كانت فوق اصلا ريزرف تابع البي ام داكور دابا لا نعزلوا داكور دونك ندوزو لسؤال اخر من عند السي عبد الرحيم تويوتا هيبريد شار او بيان هيونداي هيبريد votre avis sur hybride en général oui donc الطوموبيل يعني هيبريد ولا هايبريد يعني بالونجلي يعني الطوموبيلات كيخدموا بالضوء وبالمازوت او ليسانس الاغلبيه ليسانس دابا بوجو اللي دايره عاوتاني الضوء والمازوت الضوء والمازوت داخل المغرب كاينه في المغرب 508 بوجو 508 كتكون هي ستاسيو فوق يعني واغن كبيره ديال 508 اس دبليو داكور في الريشيرش غادي يطلع لك هيبريد اون الكتريك اي ديزل كتلقى في الكفر ديال اللور كتلقى واحد الموتور يعني واحد الباتري صغير وداك الشيء كيعاون كيما تقلع ودابا حتى لا اودي والمرسيدس تما ولكن بوجو كانت ديما هي السباقه بالنسبه للديزل بالنسبه لليسانس راه تويوتا هي رقم واحد حيت هي اللي قديمه بزاف السوق يعني بحال قلتي تيستات بزاف ماشي المهم هي اللي سبقات التكنولوجيا
حيت كاين بزاف ديال الشركات سبقوا التكنولوجيا، ولكن شكون هما اللي باعوا بزاف وجربوا التجربه يعني من 2003 هما كيجربوا. ولا بروف سي كو ان تويوتا ما بقاتش كاريمون كيبيعوا لا لي موتور ديزل دابا غاديين تقريبا غادي يحيدوا الديزل دابا، لا تحيد كاريمون في المارشي دابا غيتحيد تقريبا. الا مشينا عند تويوتا دابا ما كاينش عندهم كاريمون ما فيهاش ياريس دابا حتى ما يبقاش فيها ليسانس غيولي غير الهايبريد. لا لي موديل جداد بحال مثلا كورولا اس ما عندهمش كاريمون، عندهم اون سول موتوريزاسيون في الهيبريد، كاينه ديال 122 اللي كاينه في البلاد وكاينه ديال 180. وي بالنسبه للهايبريد ما تخافش منه، شوف غير واش الكارونتي شنو دايرين فيه، يعني قرا الورقه ديال الكارونتي بالضبط شنو فيه باش تويوتا شي 8 طون عاطين شي 8 سنين كادوز مزيان كيعطيو حتى 10 سنين، ولكن عاوتاني على حساب اشنو يعني بالضبط، يعني قرا واش انت مرتاح لداكشي اللي يعني حيت شي مرات تقدر ما يعجبكش الشيء اللي كنت مي الهيبريد اون جينيرال تيستاو بزاف ديال الناس مزيان. بالنسبه لهيونداي ايكوناك لا ايونيك وي حتى هي مزيانه، حيت هيونداي كانت تيستي في دول اخرين حتى على الهايبريد ديالها وداك الشيء حتى هو واعر. بالنسبه للمغرب يعني بانت لي كتحرك بانت لي في الشارع كاين داير لو ميم موتور بارابول ديال الاسونس بلوتو 1.8 بجوج لايات التويوتا. وي حيت هذاك الموتور خصو يكون صحيح باش يقدر يشارجي وفي نفس الوقت يحرك الطوموبيل. صح حيت هو كيديرهم بجوج عكس شي طوموبيلات اخرين اللي كيكون هي تيشارجي. دونك بالنسبه ليك تويوتا هي من ناحيه الهيبريد هي متفوقه اكثر او كتنصح؟ لا ماشي متفوق اكثر، انما بحال قلتي تنقول عندها خبره اكثر، صح، ولكن جرب الطوموبيل اللي ارتحتي فيها. من ناحيه الثمن دابا من ناحيه الثمن بارابور لا غام اللي كتبروبوزي تويوتا بارابور لا غام اللي كتبروبوزي هونداي ايونيك حيت عندها غير وحده حاليا وحده اللي عندها كاينه كونو دابا تا كونا غادي تدخل كونا كات يلاه جاي. من ناحيه الاثمنه كنظن بلي تويوتا متوفقه في هذه المساله ابار لي تيست. دونك ندوزو لسؤال اخر، نخرجوا من الهيبريد ونمشيو عند السي ياسين بسؤال اخر. كو بونسيفو la BMW série 3 GT 2 litres diesel 2013 boîte à vitesse automatique 8 rapports باك ام سيرون حيت اللي فيها البوط à vitesse 8 rapports تقريبا كلهم دابا ولا فيهم البوط à vitesse 8 rapports. بالنسبه للسي 3 جي تي هي اللي كبيره، يعني كتحل الكفر كيتحل الجي تي شنو لافونتاج ديالها واسعه شويه من اللور والكفر ديالها كبير بزاف، يعني كيتحل الفوق هكا كامل، يعني ماشي بحال السيدان غران كوبي كتسمى سميتو فوالا. هذا الكفر كامل كيتحل هكايا وكيكون عندها هنا ديال التنفس باش تنفس الرويضه. لا ديفيرونس بينه وبين العاديه ابار الشكل الشكل راه باين الشكل بحال نفس الموتور الكفر كيطلع عندها تيطلع كامل بحال الرونو لاغونا كان بالنسبه من غير الشكل يعني غير انها كونفور اكثر وقليله واسعه فيرسيون شويه قليله في السوق. انا اللي كنعرف لا سيري 3 العاديه كدوز بزاف، اغلبيه كيفضلوا الشكل ديال الطروان نورمال وي جي تي. ولكن حتى جي تي واعر يعني ما نقصاتها شي حاجه مقارنه بالاخرى، من غير ان زيد فيها ليسباس، يعني اللي محتاج فري ليسباس خذ جي تي، ما محتاجش ليسباس العاديه خذ السير. من ناحيه الثمن تقريبا زايده شويه هذه لا في جديد جو بونس في جديد نوف وي كاين شويه زيد باغ كونط لوكازيون ما بلي ملي لوكازيون على حسب طلب من طلب شويه يعني صعيبه انك تقول شي بري اللي في هذاك الجناح هذاك سبويلر اللور كيما قلت لك. المهم الا كنتي باغي على قبل ليسباس يعني باغي ستري 3 بالضبط على حسب حيت هي واعره في القياده ديالها وداك الشيء وباغي البي ام يعني تما فيها بليزير بزاف لا كونديت ما محتاجش ليسباس خذ ستري 3 عاديه. باك ام الا باغي كيما قلنا السبور قاصح بغيتي الكونفور خذ العاديه. داكور دونك نتمنوا اننا نكونوا جاوبنا على لا كيسيون. ندوزو لسؤال اخر ديال السي احمد محمد. اوكازيون ب7 مليون مازوت هيونداي اكسنت 2008 2010 داسي لوغان داسي سانديرو غولف 7 غولف 5 البيدجي 31 الى 0 الا كان 0 2007 سميتو يمكن ياخذ حتى مرسيدس سي 220 2005 فعلا طاحوا شويه هاد الاونه الاخيره. الا كان عاوتاني قادر عاوتاني على كمثال البي ام ممكن عاوتاني البي ام 320 دي لا كونسوماسيون ديالها تكون شويه موتور كبير. لا 320 لتر 320 دو لتر 170 شوفوا موتور واعر والكونسوماسيون ديالو ناقصه غير الناس كيبان لهم بحال زايده اما هي ماشي كتكون حتى هي بالنسبه ل 170 شوفوا كلشي كيتوقع 8 9 10 وبينهم هو 6 تقريبا 5 ونص الى 5. داكور لا بريسيزيون في لي موتور بي ام دبليو معروفين. لا البي ام دبليو معروفه بالكونسوماسيون ناقصه مقارنه باللي مارك اخرين حيت هي كتركز على داكشي بزاف كتركز على السبور
والكونسوماسيون. كنلاحظوا ميم عند البي ام دبليو عندهم هاد الميزه هذه ملي كتلقى موتور ديجا ضارب ولا طوموبيل اون جينيرال اللي ديجا ضاربه موديل 2007 2006 هذا كتلقى الصوت ديالها ما كيتغيرش. باغ كونطخ كتلقى بارفو ضاربه 200000 250000 300000 والصوت ديالها بحال اللي كيف ما كنسمعوها. بي ام دبليو هي السياره السبور يعني ديال محبي القياده اللي كيحب القياده كاين بي ام دبليو تبارك الله. دونك ندوزو للسؤال الاخر. C'est Latifi, s'il vous plaît, je cherche d'acheter une voiture avec un budget de 140 000, deux choix, Duster, Dacia Duster bien sûr, ou Nissan Qashqai. Anna, je suggère la Nissan Qashqai. صراحة. وصراحة بجوج زوينين. بجوج زوينين. أصلا نفس الموتور. مي لا غارنيتور ديال الكاشكاي وهذا سي بلو. الكاشقاي عاوتاني زايدة بحال قلتي في الشكل، الديزاين ديالها زوين. الثمن ديالها ربما غادي يكون 14 ولا هما الفرق. ايوا ولكن بحال الكاشقاي الموديل القديم. الموديل القديم 2014 و 2015. ما اونفان كاين بزاف ديال لي زيسي. كاين بزاف ديال لي كاين بزاف ديال زيسي. الكاشقاي زوينه زوينه ولكن كاين دي زيسي بزاف كنشوفهم كيكومباري ما بين الكاشكاي وما بين حيت نفس لا كاتيجوري. يعني الكاشقاي ما فيهاش كات كات والدوستر فيها لي كات كات يعني على حسب الا كتفضل ما كتفضلش اصلا ما عندك ما دير بكات كات الا كنتي كاينه في لافيل ولا شي حاجه بحال هكا يعني الكاشقاي احسن والكاشقاي زايده في الكونفور واحد شويه زايده في الكونفور لا غادي تشد الثمن في السوق على الدوستر و تقريبا المهم مطلوبه يعني ما غاديش تعطل في يديك خصها كتنقيه وداك الشيء ما تعطل يعني تضرب بها 3 سنين 4 سنين غتبغي تبيع فيها بلاصه ما غاديش طيح فيها بزاف ولا ما طيحش بزاف مقارنه بالدوستر. تمام. دونك من الاحسن كاشكاي باش البيجي ديال 14 مليون كان ما بين دوستر وقاشقاي احسن. داكور هما لي ميم اوتوريزاسيون دي سي لي تقريبا جو بونس كو سي لا ميم اوتوريزاسيون ما بينها وبين تقريبا تما فيهم ان 5 ان 5 وي دي سي نفس الموتور غير بحال قلتي البروغراماسيون ديالهم اللي مبدله باش تخاطر واحد البويسونس وخاطر واحد البويسونس. داكور تقريبا هادشي اللي كاين وتنظن ان القاشقاي بهذاك الموديل زيد فيها الانتركولور باش تيربو يبرد اكثر تماما باش كتكون افيكاسيتي باش يعطينا ديك البويسونس اللي تيعيبوها تيجبدوها غير بالكترونيكمون تيجبدوها يعني الانتركولور باش يكون الفيابيليتي سي سيور. ملي كاش نيسان قاشقاي معروف الفيابيليتي ديال مزيان ياك ايوا داكور دونك ننصحوا الناس انهم يفضلوا في هذا البيدجي 140000 انهم يفضلوا الكاشكاي على دوستر. كيبقى راي شخصي لربما كاين اراء اخرى كتختلف هاد الاراء ديالنا ولا ديال السي حسام. فكنعاود نذكر الناس باللي حنا كنهضروا اون جينيرال على لي فواتور دوكازيون اون جينيرال في كوتي تكنيك ديالهم ولا كوتي بيع وشراء. فيمكن لكم اللي كان شي سؤال قبل ما تسالي الحلقه انكم تطرحوها لنا في لي كومونتير. عندنا سؤال اخر عند السي محمد. SUV comparaison un meilleur choix qualité-prix rapport à ma qualité-prix les SUV انا ما فهمتش. شي SUV عند كيا عند رونو عند يعني بحال قلتي لا ميور شوا كاليتي بيان سور ميور شوا كاليتي هي سبورتاج الطوموبيل واعره بزاف الوراق رخاص كاين حتى الا بغيتي موتور كبير كاين يعني 2.0 كاين اختياري 84 شوفو لا قاد على 8 شوفوات و1.6 واعر ديالهم 1.7 ديالهم واعر كافي موتور زوين بزاف صحيح ومعروفه كيا سبورتاج يعني بالصحه ديالها دونك كيا يعني هي بالنسبه للبري وداك الشيء يعني الا مشينا لي كونستركتور المان مثلا باش يبقى عنده هو ديفيرسيتي في الشوا. وي كاين بي ام دبليو اكس 1 تلقاها حتى بالثمن في اللوكازيون وي تلقاها ما بين ديك 20 19 23 تقريبا اكسترا تاع بي ام دبليو اكسترا. داكور فولكسفاغن تيغوان ما كانش تشوف تيغوان ياخذ الايرلاين كتشد الثمن في السوق بحال قلتي دابا مطلوبه عند الناس العاديين هما كلهم زوينين ما كاين حتى شي فرق غير الايرلاين بحال قلتي باكيج طالع اكثر سي نورمال سي هود كام في السوق سي هود كام. دونك ما سخيناش بكم صراحه ما سخيناش السي حسام كنشكروك انك جاوبتينا على كاع لي كيسيون اللي طرحوا الناس في هذا اللايف. فما سخيناش بكم وكنشكر المشاهدين ديال المونتير بويما وكنقول لكم نعطيكم موعد جديد ان شاء الله في الجاي. اذا كان عندكم مازال اسئله اخرين يمكن لكم تطرحوهم في الكومنتير والسي حسام غادي يتبعكم باش يجاوب افيكتيفمون على لي كيسيون. اذا كان عندكم شي موضوع اخر ولا شي حاجه نناقشوه السيمانه الجايه بيان سور يكون داخل في لو موند ديال الاوتوموبيل. وي طبعا موضوع نناقشوه السيمانه الجايه كتبوه في الكومنتير. داكور فكنعطيكم موعد اخر في 3 الجاي ان شاء الله في باغ اوتو. تبقاو في امان الله.